بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد من أحييت به القلوب بعد موتها، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمتك، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى ومصباح الدجى، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شفيع المذنبين ورحمة للعالمين. اللهم صل على نبيك الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له يا رب العالمين. اللهم صل على النور المبين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على من فاضت رحمتك من نوره سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم صل على سيدنا محمد زين الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من بكت لفراق السماء والأرض سيدنا محمد. اللهم صل على من جعلت طاعته طاعتك سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد من برز من نور القدس وأظهرت به الحق. اللهم صل على سيدنا محمد خير من مشى على الأرض. اللهم صل على سيدنا محمد من سبحت له الأشجار والأحجار. اللهم صل على سيدنا محمد نبي المغفرة والجنة. اللهم صل على سيدنا محمد رسول المحبة والطهارة. اللهم صل على سيدنا محمد أول النور في الظلمات. اللهم صل على سيدنا محمد من أشرق به نور الإيمان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل وقت وحين. اللهم صل على سيدنا محمد من سكن الحرم والحمى. اللهم صل على من طهرت بذكره القلوب. اللهم صل على من رفعت ذكره في كتابك. اللهم صل على من أزلت الظلم بقدمه. اللهم صل على من هديت بسيرته العالمين. اللهم صل على من أكملت به الدين. اللهم صل على من أنزلت عليه القرآن المجيد. من أنزلت عليه القرآن المجيد. اللهم صل على من جعلت له لواء الحمد. اللهم صل على من يحبه، على من يحب المؤمنون وتفرح بذكره الملائكة. اللهم صل على من ناديت في سدرة المنتهى. اللهم صل على من سبقت نبوته الأنبياء. اللهم صل على من بعث رحمة للعالمين. اللهم صل على من طهرت بسيرته القلوب والأبصار. اللهم صل على من خضع له الملائكة والسماء. اللهم صل على من تفتحت بذكره أبواب
والجنة. اللهم صل على من سري بذكره الأولياء. اللهم صل على من أحبه العارفون والزهاد. اللهم صل على من أنقذت به البشر من الظلمات. اللهم صل على من باركت به الأرض والسماء. اللهم صل على من سكن قلب كل مؤمن. اللهم صل على من جعلت صلاتنا عليه نورا ونجاة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه المكرمين. اللهم صل عليه في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين. اللهم صل عليه كما أمرت وزد نورا وعزا وشرفا. اللهم صل عليه في السماوات والأرضين وفي العرش الكرسي وفي قلوب المؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الوجود سبب كل سعود، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد خير من سار في البر والبحر. اللهم صل على سيدنا محمد طهرت باسمه النفوس والأرواح. اللهم صل على سيدنا محمد من فاضت بركاته في الأكوان. اللهم صل على سيدنا محمد سيد من أطاعك واتبع هداك. اللهم صل على المختار المجتبى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الذين نورا من نوره. اللهم صل على سيدنا محمد المكرم عندك في الملأ الأعلى. اللهم صل على سيدنا محمد المسبوق بالفضل والمجد. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المتقين. اللهم صل على سيدنا محمد نور العين وبهاء القلب. اللهم صل على سيدنا صل على سيدنا محمد كما أحسنت على أنبيائك ورسلك. اللهم صل على سيدنا محمد تاج الكرامة ونور المقامة. اللهم صل على سيدنا محمد في كل نفس وطرفة. اللهم صل على من كان ذكره شفاء للصدور. اللهم صل على من سكن في قلوب المؤمنين محبته. اللهم صل على من هو خير الخلائق وأكمل الخلق. اللهم صل على من أنتجت بذكره اليقين والسكينة. اللهم صل على من دعا إلى كرمك وسخائك. اللهم صل على من أنت به رحمت الأمة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي التوبة والمغفرة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بركت باسمه السماء والأرض. اللهم صل على من أنت جعلت صلاتنا عليه سببا للنجاة. اللهم صل على من أنت خصصته بالقرب والرضا. اللهم صل على من أنت جعلت محبته إيمانا. اللهم صل على من أنت أحييت بذكره الأرض بعد موتها. اللهم صل على من أنت أكرمت به كل مسلم. اللهم صل عليه صلاة تملأ القلوب نورا والأرزاق بركة. اللهم صل عليه صلاة تجعلها
وسببا لسعادتنا في الدنيا والآخرة. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه في كل آن وحين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا من عندك يا وهاب. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وأعمالنا وأعمارنا. اللهم اجعل رزقنا كثيرا وقلبنا شاكرا. اللهم فتح لنا أبواب فضلك ورزقك الواسع. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنزل علينا بركة في كل ما نملك. اللهم اجعل أموالنا طهورا ونفسنا قنوعا. اللهم أسبغ علينا نعمك ظاهرة وباطنة. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا. اللهم زدنا من فضلك ومن رحمتك ومن رزقك. اللهم اجعل رزقنا دائما وبركتنا لا تنقطع. اللهم اكرمنا بالغنى عن كل ما سواك. اللهم اجعل كل درهم تملكه سببا لرضاك. اللهم ارزقنا رزقا يقربنا إليك ولا يبعدنا. اللهم اجعلنا مفتاحا للخير مغلقا للشر. اللهم اكثر خيرنا وبارك في أهلنا وأولادنا. اللهم اجعل بيتنا مأوى للرحمة ومنبعا للبركة. اللهم انزل علينا من بركات السماء واخرج لنا من خيرات الأرض. اللهم بارك في أعمالنا ومتاجرنا ونياتنا. اللهم اجعلنا من الشاكرين على نعمتك والمقتدين بسنة نبيك الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد من أحييت به القلوب بعد موتها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمتك وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى ومصباح الدجى وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شفيع المذنبين ورحمة للعالمين. اللهم صل على نبيك الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له يا رب العالمين. اللهم صل على النور المبين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على من فاضت رحمتك من نوره سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم صل على سيدنا محمد زين الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من بكت لفراق السماء والأرض سيدنا محمد. اللهم صل على من جعلت طاعته طاعتك سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد من برز من نور القدس وأظهرت به الحق. اللهم صل على سيدنا محمد خير من مشى على الأرض.
اللهم صل على سيدنا محمد من سبحت له الأشجار والأحجار. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المغفرة والجنة. اللهم صل على سيدنا محمد رسول المحبة والطهارة. اللهم صل على سيدنا محمد أول النور في الظلمات. اللهم صل على سيدنا محمد من أشرق به نور الإيمان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل وقت وحين. اللهم صل على سيدنا محمد من سكن الحرم والحمى. اللهم صل على من طهرت بذكره القلوب. اللهم صل على من رفعت ذكره في كتابك. اللهم صل على من أزلت الظلم بقدمه. اللهم صل على من هديت بسيرته العالمين. اللهم صل على من أكملت به الدين. اللهم صل على من أنزلت عليه القرآن المجيد. القرآن المجيد. اللهم صل على من جعلت له لواء الحمد. اللهم صل على من يحبه المؤمنون وتفرح بذكره الملائكة. اللهم صل على من ناديت في سدرة المنتهى. اللهم صل على من سبقت نبوته الأنبياء. اللهم صل على من بعث رحمة للعالمين. اللهم صل على من طهرت بسيرته القلوب والأبصار. اللهم صل على من خضع له الملائكة والسماء. اللهم صل على من تفتحت بذكره أبواب الجنة. اللهم صل على من سري بذكره الأولياء. اللهم صل على من أحبه العارفون والزهاد. اللهم صل على من أنقذت به البشر من الظلمات. اللهم صل على من باركت به الأرض والسماء. اللهم صل على من سكن قلب كل مؤمن. اللهم صل على من جعلت صلاتنا عليه نورا ونجاة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه المكرمين. اللهم صل عليه في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين. اللهم صل عليه كما أمرت وزده نورا وعزا وشرفا. اللهم صل عليه في السماوات والأرضين وفي العرش الكرسي وفي قلوب المؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الوجود سبب كل سعود وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد خير من سار في البر والبحر. اللهم صل على سيدنا محمد طهرت باسمه النفوس والأرواح. اللهم صل على سيدنا محمد من فاضت بركاته في الأكوان. اللهم صل على سيدنا محمد سيد من أطاعك واتبع هداك. اللهم صل على
على المختار المجتبى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الذين نورا من نوره. اللهم صل على سيدنا محمد المكرم عندك في الملأ الأعلى. اللهم صل على سيدنا محمد المسبوق بالفضل والمجد. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المتقين. اللهم صل على سيدنا محمد نور العين وبهاء القلب. اللهم صل على سيدنا صل على سيدنا محمد كما أحسنت على أنبيائك ورسلك. اللهم صل على سيدنا محمد تاج الكرامة ونور المقامة. اللهم صل على سيدنا محمد في كل نفس وطرفة. اللهم صل على من كان ذكره شفاء للصدور. اللهم صل على من سكن في قلوب المؤمنين محبته. اللهم صل على من هو خير الخلائق وأكمل الخلق. اللهم صل على من أنتجت بذكره اليقين والسكينة. اللهم صل على من دعا إلى كرمك وسخائك. اللهم صل على من أنت به رحمت الأمة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي التوبة والمغفرة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي بركت باسمه السماء والأرض. اللهم صل على من أنت جعلت صلاتنا عليه سببا للنجاة. اللهم صل على من أنت خصصته بالقرب والرضا. اللهم صل على من أنت جعلت محبته إيمانا. اللهم صل على من أنت أحييت بذكره الأرض بعد موتها. اللهم صل على من أنت أكرمت به كل مسلم. اللهم صل عليه صلاة تملأ القلوب نورا والأرزاق بركة. اللهم صل عليه صلاة تجعلها سببا لسعادتنا في الدنيا والآخرة. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه في كل آن وحين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا من عندك يا وهاب. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وأعمالنا وأعمارنا. اللهم اجعل رزقنا كثيرا وقلبنا شاكرا. اللهم فتح لنا أبواب فضلك ورزقك الواسع. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أنزل علينا بركة في كل ما نملك. اللهم اجعل أموالنا طهورا ونفسنا قنوعا. اللهم أسبغ علينا نعمك ظاهرة وباطنة. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا. اللهم زدنا من فضلك ومن رحمتك ومن رزقك. اللهم اجعل رزقنا دائما وبركتنا لا تنقطع. اللهم اكرمنا بالغنى عن كل ما سواك. اللهم اجعل كل درهم تملكه سببا لرضاك. اللهم ارزقنا رزقا يقربنا إليك ولا يبعدنا. اللهم اجعلنا مفتاحا للخير مغلقا للشر. اللهم اكثر خيرنا وبارك في أهلنا وأولادنا. اللهم اجعل بيتنا مأوى للرحمة ومنبعا للبركة. اللهم انزل علينا من
من بركات السماء واخرج لنا من خيرات الأرض. اللهم بارك في أعمالنا ومتاجرنا ونياتنا. اللهم اجعلنا من الشاكرين على نعمتك والمقتدين بسنة نبيك الكريم.